ماشي تايه في الطريق ومش شايف عناوين، حضر لعيبة وفريق بس الكورة وين؟ كرة وين يا عمي؟ شايف حالك مش لحالك، وحالك شايف مين؟ هالمرة غير، هالمرة غير. لا والله يا عمي، زلة لسان بس يا شباب. لا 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 لا، هالمرة غير، هالمرة غير يا ابو عرب. Let's go يا man يا ابو عرب، هالمرة غير. ان شاء الله خير. ابو عرب، بدي اسالك سؤال. انت طالع لاخوالك ولا لعمامك في القصور؟ طالع لخفة دمك، على اساس طولك مترين انت يعني. انا كنت اطول من هيك يا زلمة، بس شوي مع لعب الحديد ولا هبطت. واضح، واضح عليك. ما شاء الله مبين على حضرت طولك. على اليوتيوب هيك في عشبة هيك تاخذها 16 مرة في اليوم وبتصير يعني تعطيك طول، يعني بتساعدك. انا التيك توك بقيت احضر. خليه يحرق، قال بعد خليه ال 30. لسه في امل، لسه في. يلا يلعن، تعال شو كنت بسب عليه على اعطاء الرخص ولا وصلتك خلاص سبيه. زلمة يخرب بيتكم، والله شريفة تحت السوق زيكم. ايه. اقعد اقعد، على سيرة سواقة الحمير. شريفة شو صار معها؟ صارت السوق منيح؟ شوف شريفة، يعني يمكن فلسطين تتحرر وشريفة لسه بتعرفش تسوق. الله اكبر. نفسي اقول لك سواقتها نص كم، بس بظلم ولا نص كم. صار من هاللغة. احنا مغسلين ايدينا منها خلص، هذا بس الاشي عند ربنا. احنا خلص صارت لما تفوت الحارة كل واحد عارف شو يسوي، كل واحد عارف شو اجراءاته. الموضوع واصل لهالدرجة وزيادة، بس تكف شرها عنا. الله إيه. اكبر. تفضل تفضل، يعني تفضل. انا بدي اروح شباب. سوي حالك عادي، سوي حالك عادي، فيش شيء. سوي التف اي شيء، تطلعوش عليها. طاكسي مجنن اليوم. شوف شوف العصافير. بس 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 بس. شو يا حبيبي انت وياه؟ فرشين لي في الشارع وقاعدين، فيش عندكم دورة تنضبوا فيها؟ شوف لي، شوف اذا في حدا وراي، صف بسرعة. هاي عند على المراية، عند يا زلمة اقعد يا زلمة. وفي مراية في السيارة؟ والله بنشوف فيها. حبيبي. كتم. بدي اعرف اركز، اصف بين سيارتين، يا زلمة انت عارف شو يعني صف بين سيارتين؟ اصعب من حطة الايلاينر والله. طب توكل على الله، توكل، خلص خلص اقعد. نفس. ركزي يا شريفة، اثبتي للكل انك شوفيرة على قد حالك. بيض سمعة سواقة النسوان قدام الرجال. هاي هي فرصتك يا شريفة. طيب زي ما تعلمنا في التوريا، الاصطفاف بين سيارتين. اول اشي بترفع ال hand brake. لا لا بتنزليه، ما هو نازل اصلا، شو هالغباء. المهم تحط reverse اللي هو حرف ال R. طب ليش R؟ ليش ما حطوه حرف ثاني يعني؟ ليش مش مثلا مش اش على اسمي شريفة؟ المهم بعدها بتكسي ال steering للشمال، لا لا لليمين، لليمين. طيب الطنبون مع المراي ولا المراي مع الطنبون؟ يا حبيبي. ايش ساعة؟ شو ايش نشرب يا زلمة؟ والله شكلها قعدتنا صباحي يعني. انا راح اسوي لكم قهوة. سادة سادة. يلا. عليك ابو عرب. صح يا حبيبي، صح ابو عرب. خليني اروح اجدد قهوة، شكلها مطولة القصة. بدها بدها. اجدد؟ جدد. يلا. فوت فوت فوت. خذ راحتك. اجيب لك الحاف. سكعة سكعة. يخلف عليك ابو عرب. وين يا حبايبي؟ بروح على شغلي. كنت تسهلوا بكره شغل؟ والله طالع على الورشة والله. يلا تصبحوا على خير، تصبحوا على خير، الله يسهل عليكم. الله يسهل عليكم. اصبحنا واصبحنا. هاي لسه هان؟ الله لا يسعد لك صباح انت الثاني. يهو طلع النهار، لازم استعجل. صباح الخير ابو عرب. صباح الورد. الصباح يا رب. الله يسعد الصباح. يا هلا. يسعد الصباح على المحل. الله يسعد الصباح. نروح نسترزق، شو نسوي؟ الله يسعدك. وين على الورشة؟ خبطتك هو. ابعد عنها، ابعد عنها، ابعد عنها، ابعد عنها، خلي حالك مش شايف. الله يسعد صباحك. يا الله. الله يعطيك العافية. بدر ابو عرب. الله يعطيك العافية، كيف كان شغلك اليوم؟ والله ممتع اليوم. يلا الله يعطيك العافية. الله يعطيهم العافية الشباب. الله يعطيك العافية. كيف كان يومك؟ انا الحمد لله. الله يعطيك العافية. طلع طلع شوف، توكل على الله، ما عليك. ايش ابو عرب؟ وين صاحبنا؟ زمان اعطاك عمره. الله يرحمه، الله يرحمه. ليش ما تلحق؟ كنت اروح. وهذا المدام شو بتسوي يا زيد؟ الله ايش عليها تتوتر ليش؟ شريفة. خير؟ نفسي اطلب منك طلب واحد بس قبل ما اموت. احكي بسرعة، مستعجل تصف. نفسي اشوفك صفيتي. خليها في نفسك يا اخوي.